مرحبا بكم يا أصدقائي في سبوت أون المشاهير. إليكم كيف احتفل المشاهير الأتراك برأس السنة الميلادية 2022. من احتفال الممثل تالغون سايشمان وزوجته وأطفاله برأس السنة الميلادية وأول صورة لابنته إلينا. نشر كادير دوغلو هذه الصورة مع زوجته الممثلة ناسلهان أتاغول. نشرت فهرية أفجان عدد من الصور من احتفالها مع عائلتها وزوجها بوراك وابنها كاران معلقة: نقول لكم سنة سعيدة للجميع. نشرت أيرام هيلفالجي أوغلو لأول مرة صورة مع حبيبها وعلقت: أحيانا يكون من الصعب جدا وصف لحظة، فلا يمكنك وضع الكلمات بشكل صحيح ولا يمكنك نقل ما يدور في ذهنك. هذه الصورة تخبركم كل شيء لا يمكنك شرحه. شكرا لك على جعلي أعيش كل لحظة بشكل جميل للغاية ولا يوصف، ولجعلنا ندخل هذا العام بمثل هذا الفرح. الممثلة باستامسا أوزدمر مع حبيبها. المغنية هادسة وحبيبها محمد خلال حفلتها ليلة أمس. بانسو سورال وهاكان باش الذين تزوجا في 2018 واجها فترة صعبة في علاقتهم في الأشهر الأخيرة وصلت للانفصال. قالت بانسو من قبل إنهما يمران بفترة حساسة وإنها مع الوقت ستمر. يبدو إن هذا ما حصل. فقد احتفلا الثنائي ببداية سنة جديدة في باريس وهكذا يكونا أعطيا فرصة ثانية لعلاقتهم. هاندا سورال وزوجها إسماعيل ديميرجي ووالدتها ووالدها خلال احتفالهم، ويذكر إنها حامل بطفلها الأول. توبا من احتفالها بالسنة الجديدة مع بناتها مايا وتوبراك. هازال كايا وابنها خلال احتفالها بالعام الجديد مع صديقاتها منهم الممثلة سيلين شكرجي. أنجين أكيورك نشر هذه الصورة وعلق: أتمنى سنة سعيدة ومليئة بالصحة لكم. نيليبري شاهين كايا وحبيبها. بيجي أونال مع كلبها وكتبت: لتكن سنة سعيدة ومطمئنة وتحمل الصحة للجميع. إفرا سيراجوغلو بصورة من احتفالها. احتفال إسماعيل شاشماز مع عائلته وزوجته وأخوه آيتاش شاشماز ونشروا هذه الصور، ولم يحتفل آيتاش مع حبيبته جمري بايسال لأنها في أزمير مع عائلتها. الكوميدي جيمي الماز نشر هذه الصورة وعلق: سنة جديدة سعيدة، حفلتي العملاقة في ليلة رأس السنة التقليدية على قدم وساق. أول صورة لميراي دانير وحبيبها أولجان إنجين. برنسات من حفل زوجها كينان دوغلو. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind. أسلي أنفر من احتفالها.